البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. انا اليوم نتشارك معكم هذا البريوش كيف ما كتشوفوا على شكل ورده. كيجي بحال هكا على هذا الشكل. كنتمنى باش يعجبكم. كيجي رائع بحال القطن. كنتمنى باش يعجبكم وندوزو المقادير على بركه الله. في المقادير البنات عندي كيلو تاع الدقيق، عندي 120 غرام ديال الزبده ديال السنطره، عندي 4 البيضات، عندي قرعه تاع نوتيلا، عندي بيضه للدهن، عندي قريصه تاع الملح، 60 غرام ديال 50 غرام عفوا ديال الخميره معجونه اولا مكسكسه اللي كان، عندي 60 غرام ديال سنيده، عندي الحليب باش نجمع العجين. انا دابا نذوب الزبده ونضيف عليها الحليب. انا درت الزبده تذوب، ندير سنيده، ندير عفوا قريصه تاع الملح. صدقوني البنات هاد البريوش كيجيو غزال، غير جربوا ما غاديش تندموا. نضيف الخميره عفوا وندير البيض. ندير هاد العناصر العجانه تعجن. كيف ما كتشوفوا انا درت هاد العناصر تخلط. انا ذوبت الزبده ونضيف عليه الحليب، نسيتو الحليب. المهم الحليب اللي يجمع لينا داك اللي يجمع لينا العجينه. غنبقى نضيف تدريجيا. كما كتشوفوا انا نوريكم بس على حساب الصداع تاع الماكينه. ما حدا هي كتعجن وانا كنضيف الزبده والحليب بشوي بشوي تتجمع لينا العجين بحال هكا. غنبقى البنات تنكمل نضيف الحليب والزبده بشوي بشوي تنكمل العجينه ونرجع معكم ان شاء الله. نتوما البنات كيف ما كتشوفوا جاني هذاك الزبده والحليب مقدقد في العجينه. كتوز هاد البريوش نستيقوا الحليب و120 غرام ديال الزبده. صافي نخليها تتجمع ونرجع معكم. كيف ما كتشوفوا البنات من بعد ما تعجنات لي العجينه جمعات كتكون مرخوفه واحد شوي. انا نوريكم كيف ما كتشوفوا. انا نقطع دابا على غنقطع على 4 الكرات اولا 5. قطع على 5 نطورها بحال هكا. صدقوني البنات هاد البريوش كيجيو غزال بحال القطن، كيجي فن وتعجب الوليدات حيت فيه الشوكولاط نوتيلا. نرش الدقيق حيت كتكون العجينه مرخيه باش تعاوني
بحال هكا. خاصني نديرهم متقادين يعني قد الا جاتني وحده كبيره نقص منها ونزيد الاخرى الصغيره. على هذا الشكل. هذه كبيره نقص منها شوي. نزيد هنا نزيد هنا بحال هكا. نخليها ترتاح واحد شي 10 دقائق بحال هكاك ونرجع معكم. انا البنات رجعت معكم. انا غنطلق كل وحده بحال هكا. صدقوني هاد البريوش كيجي غزال البنات، غير جربوه. نطلق. انا درت دقيق ممتاز ميمونه. استعملوا ميمونه او وليمه اللي كان عندكم. انا عندي ميمونه هو اللي درتو. نورقها مزيان. كيف ما قلت لكم نورقها مزيان. هكا انا نحيدها نرش دقيق، نحيدها ونبسطهم كاملين. نعاود نبسط وحده معاكم. نرش الدقيق حيت العجينه مرخوفه. صافي البنات انا نبسط هادشي كان هاد العجينه الكرات كاملين. نحاول باش ندير كل كره تقد ونرجع معكم ان شاء الله على هذا الشكل. صافي انا نبسطهم كاملين بحال هكا ونرجع معكم. انا البنات رجعت معكم. انا كملت الدوائر كاملين اللي عندي. ناخذ قرعه نوتيلا ندهنها ليها الوجه تاع العجينه. بغيتو تذوبوها تذوبوا الشكلاط ذوبوه. انا كنفضل نخدم بها بحال هكا. انا دابا ندهن ليها الوجه كامل ونرجع معكم. صافي البنات من بعد ما دهنتها انا غنضيف الكره بحال هكا منها. غير بشويه حيت العجينه تكون مرخوفه. حاولوا نخلوها دائريه. صافي نكملوا بحال هكا. انا نعاود ندهن وندير الكره الاخرى وندهن وندير الكره ونتبع الكرات كاملين ونرجع معكم. ندهن دابا انا. صافي نكمل بحال هكا ونرجع معكم.
يعني البنات دابا ساليت الكرات ب5، كنشد الفوقانيه وكندير لها بحال هكا، نغطي الجوانب كامله. ناخذ دابا زلافه كبيره هادي، كاس ولا زلافه صغيره، انا نخدم غير بهاد الغطايه ديال سميتو، نقسم بحال هكا على جوج. كل وحده نقسمها ل3 هكا. بحال هكا كنتمنى باش يكون واضح التصوير بحال هكا. صافي كيف ما كتشوفوا ناخذ هذه وهذه، العجينه مخوفه شويه هكا، ندير لها جوج 3. ناخذ واحد جوج 3. بغيتو تقطعوا، انا دابا قطعت كل جزء على 3، بغيتو تقطعوا على 4 قطعوا. واحد جوج 3. صدقوني البنات هاد البريش راه كيجي غزير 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 يا ربي، ما تشبعيش منه، وكيجي كيجي بحال القطن. واحد جوج 3. وكنشد هادو وكنقرص بحال هكا. نعاود معكم واحده اخرى. واحد جوج 3 هكا. نعاود واحد جوج 3. ثلاثة دورات كندورو، واحد جوج 3 بحال هكا. هادي طفيتها بالزيت صافي، غنخليها تتخمر. انا ندير شويه اللوز افيلي هنا في الوسط، غنخلي ندهنها بعدا قبل ما تخمر. انا ندير البيض، نطرب بيضه وندير فيها 2 معالق تاع الحليب ونرجعو باش ندهنوها كاملين. كيف ما تشوفوا انا طربت بيضه مع 2 معالق تاع الحليب. انا عندها قبل ما تخمر. بحال هكا. انا البنات باش ما نطولش عليكم الفيديو، انا نحبس تندهنها ونرجع معكم. صافي البنات، من بعد ما دهنتها كامله انا ندير شويه اللوز غير من هنا.
انا البنات هزت ليا قرعه ديال النيتيلا كامله. انا درت 5 طبقات. الا بغيتو ديروا 4 ديروها. انا كل مره شنو كندير، مره كندير 4 مره كندير صافي. دابا غنغطيها ونخليها حتى يتضاعف الحجم ديالها. اش نقول لكم، شي ساعه بحال هكا، ساعه ونديرها طيب بحال طيابه بحال الكرواسه. ندخلها طيب ونرجع معكم ان شاء الله حبيباتي في الشكل النهائي. البنات انا بغيت نشارك معكم هذه نفس الخدمه اللي خدمت بها الاولى. هاد البريوش نفس الخدمه اللي خدمت بها الاولى. هذه درت نصف المقادير، حيتاش هذيك عندنا واحد السيده عيانه من العائله وبغيت نمشي عندها. وهذه درتها باش نخليها للدراري في الدار، حيتاش غيشوفوها غيقول لي قطعي لينا منها. انا ما باش نقطع منها، بغيت ندير بحال هكا. هذه صايبت هاد الايناس ويحيى. بحالها غير هذه درت غير نصف المقادير ونص قرعه ديال النيتيلا. هذه درت المقادير اللي قلت لكم. بحال هكا كل وحده قلت لكم نقسمها على 3 صافي. ندير لها بحال اللب، 1 2 هادي غنديرها على 2 بحال هكا. واحد 2 ندير هادي 1 2 حتى هي درتها على 5 الكرات. هادي 1 2 صافي. البنات نكمل هكا وندهنها بالبيض والحليب بحال الاولى ونطيبوهم ونرجع معكم. البنات هذا هو البريوش من بعد ما طاب، كيجي على هذا الشكل. كنتمنى باش يعجبكم بحال هكا. نوريكم هذا واخ حيد هذا اللي درت بالكيلو تاع الدقيق والمقادير اللي شاركت معاكم كيف ما كتشوفوا. هانتوما كيجي رائع بحال القطن، كيجي زوين. دابا انا نفتح معكم وحده باش تشوفوها. نوريكم بعدا هذا الصغيور اللي درت بنصف المقادير حتى هو. انا نوريكم شفتوا البنات، شفتوا كيف كيجي طبقات، كيجي غزال، متشبعوش منه وتا في المنظر كيجي زوين بحال هكا. الا كان جاي عندنا شي واحد راه تيحمر الوجه كيجي غزال. كنتمنى البنات باش تجربوه، وكنتمنى باش يعجبكم هاد البريوش وباش تجربوه. كنتمنى اللي ما مشتركش في قناتي على اليوتيوب قناه مطبخ سلمى يشترك. والى عجبكم الفيديو ديروا جيم، وبسلام عليكم ان شاء الله الى الفيديو القادم.